بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب، فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال. وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. يخبر سبحانه وتعالى أنه قد أرسل عبده ورسوله موسى. قال: ولقد أرسلنا موسى بآياتنا، آيات الله تبارك وتعالى، آيات الله، هذه المعجزات التي أجراها الله تبارك وتعالى على يده، من عصاه ومن يده العصا واليد، وكذلك من الآيات التي أجراها الله تبارك وتعالى عقوبات لقوم فرعون على كفرهم، وسلطان مبين، سلطة له بحجته وبيانه، وأنه لا يرام. لم يستطع فرعون في طغيانه وجبروته أن يناله بسوء وأن يقتله كما تمنى واشتهى. وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب. هؤلاء رؤساء الإجرام. فرعون الملك الذي اسم فرعون هو لقب يقال في كل من ملك القبط، ككسرى في كل من ملك الروم، وكسرى كل من ملك الفرس، وقيصر في كل من ملك الروم. وهامان وزيره، وقارون هذا من بني إسرائيل، لكن زاد غناه حتى قال تبارك وتعالى: وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة. والذي تجبر كذلك على قومه بني إسرائيل وكان مواليا لفرعون ويد مع فرعون على قومه بني إسرائيل. فقالوا، أي هؤلاء رؤساء الإجرام والكفر، ساحر كذاب. قالوا عن موسى بأنه ساحر، نسبوا الآيات التي آيات الله تبارك وتعالى معه إلى السحر ونسبوه إلى الكذب. قالوا كذاب بصيغة المبالغة، أنه كثير الكذب وأن ما قاله ليس بصدق. قال جل وعلا: فلما جاءهم بالحق من عندنا. لما جاء هؤلاء رؤساء الكفر والعناد، جاءهم موسى بالحق. منين؟ من عندنا، من عند الله تبارك وتعالى. كان ردهم على هذا الحق: قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم. فهذا ردهم لمكافحة الحق، أنهم قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه. أبناء الذين آمنوا معه، الأبناء اللي هم الذكور من الذين آمنوا معه اللي هم بني إسرائيل، اقتلوا ذكورهم واستحيوا نساءهم. استحيوها، اتركوها حيات، لا تقتلوا النساء، وهذا زيادة في النكال، لأن المرأة لا تستطيع أن تدافع عن نفسها، وتكون كذلك عرضة للإذلال وعرضة للامتهان، فيكون هذا زيادة في إذلال بني إسرائيل. واستحيوا نساءهم، اتركوا نساءهم أحياء
واتركوا الأبناء الذين ممكن أن يتأتى منهم يعني مقاومة أو جهاد أو مصارعة للكفر فيقتلون ذكور، ويترك النساء أحياء الذي لا حول لهم في هذا، فيكون هذا زيادة في قهرهم وإذلالهم. قال جل وعلا: وما كيد الكافرين إلا في ضلال. هذا من الكيد وهو يعني المكر لإيصال هذا الضر وإيصال هذا الضر بني إسرائيل، وهذا من كيدهم، من تفكيرهم هذا السيء بأن يعملوا فيهم يعني هذه الخطة عندهم التي تكسر شوكتهم وتذلهم. قال تبارك وتعالى: كيد الكافرين ما هو إلا في ضلال، يعني نهايته ألا يؤدي بهم إلى ما أملوه من بقاء يعني عزتهم وقهرهم لهؤلاء. لا بد أن يكون كيد الكافر وسعيه في النهاية إلى ضلال، لأنه هو الذي سيغلب في النهاية، وأمر الله تبارك وتعالى هو الذي ينتصر في النهاية. ومهما دبر الكافر من تدبير وفكر يعني ومكر، فإن مكره سيكون عاقبته عليه. قال جل وعلا: وما كيد الكافرين إلا في ضلال. وقال فرعون: ذروني أقتل موسى ليدعو ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. وقال فرعون أي لملئه وحاشيته وزرائه: ذروني أقتل موسى، اتركوني لأقتل موسى. وقوله ذروني أقتل موسى وهو الحاكم الفرد الذي لا يقوم أمامه أحد ولا يعارضه معارض، ويقول للناس: ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد. هذا دليل أولا على السلطان الذي أعطاه الله تبارك وتعالى لموسى، وأنه مع جبروت فرعون وتفرده بالأمر إلا أنه كذلك يعني قد وقع في قلبه الخوف من أن يقتل موسى. وهذا من السلطان الذي أعطاه الله تبارك وتعالى لموسى، وذلك أن الله تبارك وتعالى لما أرسل موسى يعني إلى فرعون وقال: ربنا إنا نخاف أن يفرط علينا أو يطغى، قال: لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. فالله تبارك وتعالى قد كان مع موسى مؤيدا له سبحانه وتعالى، وبسلطة الله تبارك وتعالى وقوته القوية القاهرة لا شك أنه حمى عبده موسى، حماه يوم ولد لا حول له ولا قوة، وأخذته أمه وأرضعته وألقته في البحر في تابوت في البحر، لكن الله تبارك وتعالى أنشأه في بيت فرعون، ولم تستطع سكين فرعون التي كانت تنال ما تنال أن تناله وهو عنده في البيت. فهذا من يعني السلطان الذي أعطاه الله تبارك وتعالى لموسى. وقال فرعون أي لحاشيته: ذروني اتركوني أقتل موسى وليدعو ربه، فإنه قد خوف بأن هذا إلهه الرب القوي، وأن هذا قد أجرى عليه أمور عظيمة جدا، وأنه إن قتلناه قد يحصل لنا الإبادة والعقوبة من الله تبارك وتعالى. قال: وليدعو ربه، يعني خلي يدعو ربه مستهينا بإله موسى إله العالمين سبحانه وتعالى. ثم حذرهم، وهذا من مكر فرعون: إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. إني أخاف تخوف أن يبدل دينكم، وعندهم دين فرعون، الطريقة المثلى، فهذه الطريقة المثلى في الحياة التي لا مثيل لها، وهو النظام الأمثل، وأن هذا سيأتي ليغير يعني نظام الدولة ويزيل يعني المترأسين عليها ويترأس هو. إني أخاف أن يبدل دينكم، منهجكم وطريقتكم وأحكامكم في هذه الحياة، أو أن يظهر في الأرض الفساد، يظهر في الأرض أرض مصر الفساد. سمى يعني فرعون ما دعا إليه موسى من توحيد الله تبارك وتعالى وعبادته وترك ما يعبد من دون الله تبارك وتعالى وتخلية، وأمره يعني فرعون أن يخلي بين بني إسرائيل وبين الخروج من أرض مصر ليعبدوا الله تبارك وتعالى يعني حيث يشاءون في البرية في الصحراء. جعل هذا فسادا، أنه سيفسد بأنه سينزع يعني بني إسرائيل من الخدمة
التي يخدمون بها المصريين ويخرجهم، سمى كل هذا فساد. إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. لما كان هذا قصد فرعون ونيته وقوله لقومه، فإن موسى قابل هذا بأن استعاذ بالله تبارك وتعالى. قال جل وعلا: وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. وقال موسى داعيا وربه سبحانه وتعالى ومجيبا يعني فرعون على دعوته بهذه بالقتل: إني عذت بربي وربكم. إني عذت، العياذ هو اللياذ والاتجاه، يعني إني ملتجئ وعائذ ولائذ بربي سبحانه وتعالى، بربي وربكم. ربي، وهنا بيان أنه وليه وناصره وحاميه سبحانه وتعالى ومولاه، وربكم خالقكم ومتولي شؤونكم ومن أنتم في قبضته، من كل متكبر كفرعون وهامان وقارون، هؤلاء المتكبرين، هذا من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. وتكبرهم تكبر على الله تبارك وتعالى، وتكبر على أن يسيروا في طريق الله عز وجل، يروا أن صراط الله وطريق الله عز وجل يعني طريق مهينة، ما كيف يسيرون في هذا ويتركوا ما كان عليه آباؤهم وأجدادهم. وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. وهذا السبب في كبره وعناده وبعده عن الحق، أنه لا يؤمن بيوم الحساب، لا يؤمن بأن هناك يوم يبعث فيه ويحاسب بين يدي الله تبارك وتعالى، بل ظن أنه لا حساب، وأنهم عند البعث سيكونون كذلك على الحال التي هم عليها في الدنيا، الملك ملك والفقير فقير. من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه: أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. هنا يبين الله تبارك وتعالى دعوة رجل مؤمن من آل فرعون، من قومه ومن بلاطه ومن آله، أنه منهم، فهو من القبط وهو قريب إلى فرعون. قيل أنه رجل كان من بلاط يعني فرعون ومن حاشيته. وقال رجل مؤمن بالله تبارك وتعالى، إيمانه هنا بالله تبارك وتعالى، وإيمانه بأن موسى إنما هو رسول حق من الله تبارك وتعالى، من آل فرعون، لكن يكتم إيمانه عن قومه، لم يفصح عن إيمانه لقومه، وإنما أخفى هذا الإيمان وفعله سرا لأنه خشي، يعني يخشى عليهم من أن يقتلوه. يقول لهم: أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله؟ سؤال يسألهم هذا لينكر عليهم: أتقتلون رجلا؟ وذلك رد على مقالة فرعون: ذروني أقتل موسى وليدعو ربه. قال: أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله؟ يعني هذه جريمته، ما جريمة موسى أنه يقول ربي الله؟ أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله؟ فهذه لا جريمة فيها، وإنما هذا يعني اختياره، أنه نسب يعني هذا الخلق وأنه عبد لله سبحانه وتعالى رب السماوات والأرض. أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم. وهذا الرجل قد جاءكم بالبينات، الدلالات الواضحات من ربكم خالقكم وإلهكم ومولاكم سبحانه وتعالى الذي لا إله غيره، فقد جاءكم بالبينات. هذه عصاه، هذه يده، هذا أمر يعني ليس بسحر. ويك كاذبا فعليه كذبه، قال لي فقدروا، يعني هو صادق أو كاذب، فإذا كان كاذب فماذا عليكم من كذبه؟ فعليه كذبه، يعني أن مغبة هذا الكذب على نفسه لا يضرنا أن يعني لا تضرنا مقالته. إن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم. لكن قدروا إذا كان صادقا فإن الذي يعدكم به من الهلاك والنكال من الله تبارك وتعالى لا شك أنه واقع بكم. فعلى فرض الكذب فإن كذبه سيظهر وكذبه عليه هو لا عليه،
ولا يضركم يعني كذبه، وإن يكن صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم. لكن قدروا الأمر الآخر أنه إن كان صادقا فإنه وقتلتموه فإنه سيصبكم بعض الذي يعدكم. إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب، كلام عام يقع تحت كل مسرف كذاب. إن الله خالق هذا الكون سبحانه وتعالى لا يهدي من هو مسرف كذاب. في ظاهره يكون يعني على موسى على افتراض أنه كاذب، فالله لا يهدي، لأن الذي يكذب على الله تبارك وتعالى لا يمكن أن يهديه الله تبارك وتعالى. وكذلك يعني على فرعون، إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب، ففرعون مسرف قد جاوز الحد في إجرامه، وكذاب فيما يقول من أنه يعني إله القبط، أنه إله الناس. ولكن المؤمن من آل فرعون قال هذا بصيغة عامة يعني تشمل الجميع، وتبين أن هذه يعني هذه قانون أو قضية وميزان لله تبارك وتعالى. إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب، فالمسرف في معاصيه ومجاوزة حده، والكذاب لا يمكن أن يهديه الله تبارك وتعالى. ثم وعظهم فقال يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض. يا قوم يا قوم، ينادي هذا المؤمن من آل فرعون قومه ويقول لهم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض. اليوم لكم الملك في الأرض، أنتم الذين يعني تحكمون، وبيدكم السلطان وبيدكم القهر، تفعلون ما تشاء وتتصرفون فيما تحت أيديكم بما تشاء، وأنتم ظاهرين في الأرض، ظاهرين فيها بأبنيتكم وزراعاتكم وعرباتكم وملئكم، فأنتم ظاهرين فيها عالين فيها، وغيركم إنما هم خول تحت أيديكم من بني إسرائيل. يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين عالين على من تحتكم في الأرض، فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا. إذا جاءنا بأس الله خالق هذه السماوات والأرض، إذا جاءنا بأسه، البأس الشدة والعقوبة، من ينصرنا من ذلك؟ سؤال يراد به تذكيرهم وإرجاعهم إلى عقولهم، إرجاعهم إلى أن ينظروا في الأمر، وأن يعلموا أن الله تبارك وتعالى إن أنزل بهم بأسه فلا مرد له، وأنهم اليوم فقط هم ظاهرين في الأرض، لكن ممكن أن يحول الله تبارك وتعالى هذا الحال إلى غيره. ويكون رد فرعون قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد. تسلط وبيان أن الأمر له وحده لا إلى أحد. قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى. الذي أراه هو الذي يعني أنشره فيكم، وهو الذي يجب أن تروه، يعني لا ينبغي لأحد أن يرى إلا ما أرى، وأن يسير إلا فيما آمر به. قال ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد. لا أهديكم أرشدكم وأبين لكم إلا سبيل الرشاد. فهذا هنا يعني هذا المتجبر العاتي جعل قومه في قبضته وفي قهره وملك يمينه، وأنه يجب أن يروا ما يرى، وألا يكون لهم رأي مخالف لرأيه ولا رؤية مخالفة لرؤيته، وأن رؤيته حق، وأنه لا يمكن أن يكون قد رأى باطلا أو انحرف عن الحق. ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد. ويرد عليه المؤمن من آل فرعون وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب. يا قوم يا قومي، ناداهم، إني هذا المؤمن أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب، يوم أسود تهلكون فيه كما هلكت الأحزاب من حولكم.
وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب، مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم وما الله يريد ظلما للعباد. فسر هؤلاء الأحزاب وهي الجماعات المتحزبة والمتجمعة على الكفر قوم فرعون، فقد تحزبوا على الكفر ضد رسولهم نوح عليه السلام، مثل دأبهم عادتهم التي استمروا عليها. فالدأب هو العادة المستمرة الذي استمروا عليها، وقد استمر هؤلاء على الكفر وساروا عليه، مثل دأب قوم نوح في تكذيبهم وعنادهم وردهم للحق، وعاد قبيلة عاد، وثمود قبيلة ثمود، والذين من بعدهم كذلك. وما الله يريد ظلما للعباد. وما الله يريد ظلما للعباد إما أن يكون من كلام يعني المؤمن وأن الله لم يظلمهم عندما أهلكهم فقد أهلكهم بكفرهم، أو من كلام الله تبارك وتعالى تعقيبا على كلام هذا المؤمن أن الله تبارك وتعالى لما أهلك هؤلاء الأحزاب إنما أهلكهم وهم يستحقون الإهلاك، مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم وما الله يريد ظلما للعباد. ويا قوم مرة بعد مرة يناديهم، وبهذا النداء القريب لهم أنهم من قومه وأنه منهم من جماعتهم، إني أخاف عليكم يوم التناد. خوفهم بالعقوبة، عقوبة الله تبارك وتعالى التي يمكن أن تأتيهم في الدنيا مثل العقوبات السابقة للأمم السابقة، ثم خوفهم من العقوبات التي تنتظرهم بعد الموت يوم القيامة. ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد. يوم التناد، التنادي يوم كل يعني ينادي الآخر ولكن لا من يجيب ولا من يطيع صاحبه، فكل في شأنه وحاله. يوم القيامة أو يوم نزول العذاب، أو يوم نزول العذاب عندهم عندما يولون، قال يوم تولون مدبرين، عندما ينزل بكم العذاب ما لكم من الله من عاصم، ما لكم من الله من عاصم يعصمكم عندما ينزل بكم عذابه ومن يضلل الله فما له من هذا. أو يوم القيامة عندما تفاجؤون بالبعث والنشور فتولون مدبرين لكن لا عاصم لكم يعني عند ذلك من يعني عقوبة الله تبارك وتعالى. يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد. ثم قال لهم ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب. ولقد جاءكم يوسف النبي، وهو نبي بني إسرائيل، والذي جاء صبيا إلى أرض مصر بيع فيها عبدا، ثم كان من قصته ما قصه الله تبارك وتعالى علينا، ثم كانت له الحظوة بعد ذلك عند ملك مصر عندما فسر رؤيا الملك وأنقذ الأمة والشعب قبط كله من كارثة محققة في 7 سنوات عجاف ستأتي بعد 7 سنوات من الخصب، وصنع ما صنع ودعا إلى الله تبارك وتعالى في مصر بحسب الإمكان. دعا وهو في السجن إلى الله تبارك وتعالى وقال يا صاحبي السجن أرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر أن لا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. فدعا إلى الله تبارك وتعالى وهو في السجن، ودعا بعد خروجه كذلك من السجن وتمكينه في الأرض دعا إلى الله تبارك وتعالى، ولكن بقي القوم متوجسون من دعوته وآثروا ما هم عليه من الدين والتراث والملة على ما دعاهم إليه يوسف عليه السلام. قال ولقد جاءكم يوسف نبي الله تبارك وتعالى من قبل، أي من قبل مجيء موسى عليه السلام بالبينات الدلالات الواضحات على ما يدعوكم إليه من توحيد الله تبارك وتعالى والإيمان به، فما زلتم في شك مما جاءكم به.
ما زلتم مكذبين وأنتم تشكون يعني فيما جاءكم به من الهدى والنور، وبقيتم على دينكم وعلى شرككم وكفركم، حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا. حتى إذا هلك أي يوسف عليه السلام ومات قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا، ظننتم أنه لن يأتي رسول من بعد يوسف عليه السلام يدعو إلى الله تبارك وتعالى. قال جل وعلا: كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب. كذلك هذا الضلال الذي أنتم فيه يضل الله من هو مسرف في المعاصي والكفر والشرك، في شركهم وكفرهم ومعاصيهم وتعاليهم عن الأمر، مرتاب شاك في أمر الله تبارك وتعالى. يعني أن ضلالكم عن الحق إنما ضللتم بسبب إسرافكم في المعاصي وفي الشرك وريبتكم من الحق. الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار. جاءت هذه الآية لبيان لماذا كان يعني هذه الظلمة لم يؤمنوا لرسول، علما هذا يوسف يعني خبروه وعرفوا يعني إخلاصه وفضله ودينه ودعاهم الله تبارك وتعالى فلم يهتدوا، وظنوا أن هذا الأمر هذا الدين ما سيأتي رسول يدعو إلى الله تبارك وتعالى كما دعاهم يوسف. قال جل وعلا: الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم. هذه قضية عند الله سبحانه وتعالى، هذا أمر مستقر. كل من يجادل في آيات الله بغير سلطان أتاه. الذين يجادلون، الجدال تأتي يعني الحجة من الله تبارك وتعالى فيدفعها ويجادل فيها، يدفع هذه الحجة ويدلي بدلو آخر. الذين يجادلون في آيات الله فيدفعونها ولا يريدونها بغير سلطان أتاهم، بدون أن يكون عندهم سلطان، علم، برهان، له سلطة قاهرة على النفس لتؤمن به، وإنما بالظن والتخمين. بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا. يعني كبر هذا مقتا عند الله، أن يمقتهم الله، يمقت هذا المكابر المعاند الذي يرد آيات الله تبارك وتعالى بالجدال بالباطل. وكذلك وعند الذين آمنوا، في قلب كل مؤمن بغض ومقت وكره لمن يجادل في آيات الله بغير سلطان. كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار. كذلك كهذا الطبع والبعد عن الحق وعدم نفاذ الهدى إلى القلب يطبع الله، يطبع الطبع الضرب، وإنه تقفل ويختم عليها بالختم ويوضع عليها الطابع الذي يقفل هذا القلب فلا يفتتح الهداية. كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار. وذكر القلب لأنه محل الفهم والفقه. متكبر عن الحق، جبار ظالم شديد الظلم، عاتي. فهذا الذي هذه صفته، الله تبارك وتعالى يطبع على قلبه فلا تنفذ الهداية إليه. ولذلك لم يهتدوا يعني بدعوة يوسف عليه السلام، وكذلك لم يهتدوا بدعوة موسى مع ظهور الآيات والحجج البراهين الواضحات، لكن هؤلاء لم يهتدي منهم إلا هذا المؤمن الذي ذكر قومه بما يعني ذكرهم به هنا. لما وصل الأمر إلى هذا الحد جاء فرعون كأنه كما يقال يعني ينحني للعاصفة، أو أنه خلاص جاءت الآيات والبراهين، فبدأ يعني يخترع أمر جديد ليصرف يعني الناس عن الحق. قال جل وعلا: وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا. قال جل وعلا: وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب. ونعود إلى هذه الآيات إن شاء الله في الحلقة الآتية. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب. الحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم.